عليكم البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد، تحضيرات رمضان. الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه وطول العمر ان شاء الله. وكما وعدتكم كما كتشوفوا قدامي بلا شك راكم عرفتوا باللي راه سلو. دابا لقيتوني غادي نخلطوا معاكم كما وريتكم ديك المره المقادير، وقلت لكم راه نهار غادي نبغي نصايب سلو راه غادي نشاركو معاكم. المهم كما كتشوفوا هنايا راني حمرت الفورص، المهم مع الاضاءه كيبان لكم شويه بحال البيج. المهم راه تحمر ليا مزيان، حمرته غير في الكوكوط. شفتوا هذه الطريقه كيديرها كلشي. المهم هي احسن من الفران ديال الزنقه صراحه، واخا خاصه الكتيفات مع خاصك تبقاي تحركي باش ما يلصقش لك في الكوكوط وباش ما يتحرقش. خاص تبقاو تحركوا حتى يولي لكم بحال هكا اللون ذهبي. صافي دابا هذا كيلو، حيت انا ما غاديش ندير بزاف راكم عارفين. كيلو. وعندي هنايا ها هما المقادير، انا حطيتهم لكم هنا في القصريه باش يبانوا لكم. عندي هنايا نص كيلو ديال الكاوكاو، عندي كيلو ديال اللوز. غادي تقولوا هذا اللوز مالو داير بحال هكا. هذا اللوز داير بحال هكا حيتاش من الاحسن اللوز نبقاو نطحنوه تيخرج ديك الزويته ديالو باش يجينا السلو معلك، بلا ما نبقاو نحتاجو نزيدو الزبده ولا نزيدو العسل ولا زعما نزيدو كميه كثيره. هما ضروري غادي نديروهم ولكن ما نحتاجوش كميه كثيره. كما قلت لكم هذا باش كيجي ديك البنه ديال الكاوكاو، ديك النسمه ديال الكاوكاو، ديك اللذه ديالو كيجي بحال املو. المهم كتبقاو كطحنوه في الطحانه بيان سور ديال العطريه، صافي حتى كيولي بحال هكا كيولي معلك. هنايا كما كتشوفوا المسكه الحره طحنتها مع السكر كلاصي باش كتطحن ليا. وهنايا عندنا حبه حلاوه، هي راه اللون ديالها بحال الحنه. عندي هنايا النافع واحد كيبان لكم خضر على الاخر. هنا كما قلت لكم كاوكاو مطحون. وهنايا راني درت زنجلان كما كتشوفوا، شي طحنتو وشي خليته صاين. وعاد عندي واحد الزليفه هنايا، ها هي خليته باش نرشو عاوتاني. الا بان ليا ما كيبانش مزيان غادي نرش عليه هذه. وهذه غادي نحك هذه الكوزه غادي نحكو منها شويه. وعندي هنايا غادي نحتاجو القرفه، وغادي نحتاجو الزبده مذوبه 100 غرام بيان سور. وغادي نحتاجو العسل الحر، اللي ما عندوش يقدر يدير زيت هذاك العسل العادي. غادي نحتاجو زويته بلديه وسكر كلاصي بيان سور الا بغيتو على حساب الاختيار اللي بغيتو تزيدوه. المهم دابا انا غادي نخلط معكم سلو، واللي عندها شي كتيفات انتي تعاونني حيت سلو بيان سور كيبغي يدليك باش يلاه كيدخلوا القوام في بعضياتها. ومن الاحسن تخلطوا سلو، تخلطوه اليوم والغد لي عاوتاني عاد تعاودوا يعني تزيدوا عليه شويه العسل باش يلاه كيجي هو هذاك وكيجي معلك وكيجي شارب في راسو. ملي كيباتو كيصبح كيجي احسن. داكشي اللي غادي ندير دابا تاني. اليوم غادي نخلط معكم المقادير، وغدا ان شاء الله غادي ندير فيه العسل وغادي ندغيسيه لكم باش نوريكم السلو ديالي ان شاء الله كيفاش غادي يجي. فوالا كنتمنى نكون وصلت لكم المقادير ديالو كيفاش كيكونوا. تكونوا خديتوا فكره بيان سور ويكون داكشي مبسط. فوالا كما كتشوفوا يلا خليكم معايا. غادي نكب هادشي كامل اللي في القصريه غادي نهزو وغادي نكبو على هاد الطحين. صافي غادي نبدا نخلط كلشي. انا غادي نوريكم كلشي بطريقه ما تزابيوش، خليكم معايا. نبداو على بركه الله. كما قلت لكم نكبو هاد العناصر كامله. بسم الله. فوالا كما كتشوفوا غادي نحيد القصريه هذا باش ما تبردنيش.
صافي. ودابا غادي نزيد عليها 2 معالق ديال القرفه. معلقات يكونوا عامرين. هاهي القرفه. غادي نزيدو سكر كلاصي كما قلت لكم، بغيتو تزيدوه بغيتو ما تزيدوش. غادي فينا هي الصفايه نصفيه باش ما يبقاش فيه دوك الحبوبات. كما كتشوفوا المهم قبلوا على الضوء حيت الليل دابا. انا شريت ديك الرينغ لايت باش تولي عندي الاضاءه زوينه في الكوزينه. ان شاء الله غير يفوت هاد الحاجه نستحي وغادي ناخذ وحده باش تولي تبان لكم لا كاليتي ديال لي فيديو زوينه. نخرجوا على خاطر الفرار علاش ما صفيتهاش حيت انا ديجا صفيتها، حيت طحنتها وصفيتها في الدار هنايا. غادي نحكو شويه الكوزه. راحتي صافي عشويه ما تقولش. وضروري ديروا واحد القبيصه ديال الملحه باش كتجي فيه ديك الملوحيه فاش كتاكلو، كتجي واحد الملوحيه شويه. يلا نخلطوا هادشي بسم الله. دابا غادي نضيفوا ليه الزبده كما كتشوفوا. وهنا غادا نديرو كاس ديال الزيت مخلط فيه زيت العود والزيت العاديه. نزيدو عاوتاني ندلكو بسم الله. راه كيبغي يدير بزاف. ودابا من بعد ما دلكتو غادي نزيد فيه هاد العصير العصير العسل ديال الاعشاب، عسل حار ديال الاعشاب. اللي ما عندهاش تقدر دير العسل العادي ماشي مشكل. المهم غادي نحلو واحد العيبه هنا في الوسط وغادي نكبوا العسل ديالنا
المهم نتوما كدلكو كتزيدوا القوام. اي فوالا البنات، ها هو السلو ديالي بعد ما دلكتو بعد واحد العناء واحد الشقاء. مع هو تبارك الله خاصك تكوني عندك واحد الكتاف خاصو دليك مزيان باش يلاه كيتناسج داكشي مع بعضياتو. المهم دابا كما قلت لكم دابا انا خلطته، ولكن غنبيتو حتى لغدا ان شاء الله، حيت ماشي هذا هو الشكل النهائي ديالو. غادا نبيتو ان شاء الله حتى لغدا، وغادي نعاود ثاني ندلكو بشويه ديال شويه الزبده ماشي بزاف وشويه العسل. المهم رجعني انا العسل هو هذاك، وزدت فيه هاد لي زاموند بحال هكا، قسمتهم على جوج ولحتهم فيه باش كيبقى داكشي كيتهرمش. وهذا كنتمنى يكون عجبكم السلو ديالي، وخليكم معايا حتى الغدا ان شاء الله باش نوريكم الشكل النهائي ديال السلو. وفوالا غادي نشارك معكم ان شاء الله المزيد من الوصفات رمضانيه ان شاء الله. كنتمنى تشجعوني بواحد لايك وتبارطاجيو لا فيديو مع صحاباتكم اللي كيهمهم الامر، وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله. ما تنساوش ديروا كومنت لكم كومونتير، قولي كي جاكم السلو ديالي. اي فوالا دونك خليكم معايا حتى الغدا ان شاء الله، وغادي نوريكم الشكل النهائي ديال السلو ديالي. اي فوالا البنات، اليوم راه نهار جديد كما قلت لكم، راني بيت سلو هكا في البانيو، بيتو قال لك حتى الغد ليه عاد تزيدي عليه زبيده وعاوتاني ندلكوه مزيان مزيان مزيان، ولا بغيتو تزيدوا فيه الحلاوه على حسب الذوق. المهم انا الزبده ذوبتها وصفيتها من ديك الحليب اللي كيكون فيها، حيت لا بقى فيها داك الحليب هو اللي كيغمل السفوف. المهم خاصكم تصفيوها مزيان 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 وعاد تخدموا بها. المهم انا غادي نبقى كنزيد عيني ميزاني، انا كنخلط البيض سخونه. طاح. جو بونس هذه هي لا تيكستور اللي بغيت انا. غادي نزيد شويه الزبده هنا تحت، هي شويه ناشف. شفتوا كيفاش كيجي؟ هانتوما شفتوا كيفاش كيجي السلو؟ البنات ها هو السلو ديالي كما كتشوفوا. الا درتو ليه بحال هكا كيولي يتجمع. شفتوا كيفاش كيجي؟ صافي دابا هذا هو السلو ديالي. تنوريكم الشكل كيفاش غادي ندريسيه. شوفوا كيفاش كيجي مرمل.
وهنايا البنات كما كتشوفوا انا جيت هنا بلا كويزين عاوتاني باش نقاد معكم البريوات. هذا نهار قبل من رمضان. دونك ولات لا بريسيون تحضيرات ديال رمضان ضروري. البريوات صيبت لي سيجار. المهم داكشي علاش قديت، وراه الواحد يبقى بشويه بشويه كل نهار يصايب حاجه ونبداو على بركه الله. دونك البريوات اللي غادي نصايب معكم ولا لي نيم بلوتو غادي نحتاجو فيهم. انا غادي ندير ديال الخضره وديال لادند. درت كما كتشوفوا في ديك لابواط كاينه فلفله حمراء فلفله خضراء مطحونين، كاين في لابواط الاخرى كاين خيزو محكوك والكورجات محكوك. دابا كنقطع البصله باش ندير كل شيء باش يطيب ونزيد عليهم الدجاج وصافي باش نمشيو نعمروا البريوات ديالنا. خليكم معايا، انا غادي نوريكم لي ديتاي بالتفصيل الممل كما كتشوفوا معايا. اللي غادي يقول لي في لي كومونتير كوم كوا راني خدامه بلي غون، هذوك لي غون راني غسلاهم بجافيل، يعني راهم نقيين 1000%. فوالا كما كتشوفوا انا دابا جبت بصيله ديالي، فوالا غادي نحطوها على البوطه حتى تهبط شويه ونزيدو عليها لادند. غادي نطيب لادند بوحدو، وعاد غادي ندير مقله واحده اخرى غادي نطيب فيها الخضره ديالنا. واش طيب كلشي باللي بان ليا كلشي طاب، غادي نجمعهم كاملين ونزيد عليهم الفيرميسيل. فوالا راني درت البزار، راني كنكتب لكم مقادير لتحت، والملحه كما كتشوفوا معايا هنايا. خديت مقيله واحده اخرى درت فيها الزيت ودرت البصله ودرت الفلفله ديالي الحمراء والخضراء، غادي نتقلاو بوحديتهم. صافي غادي نزيد عليهم البواغ ولا والسيل، البزار والملحه، ما عاودش كتبتهم لكم حيت راهم باينين. صافي غادي نبقاو نحركوا الخليط ديالنا حتى تذوب هذيك الفلفله وتذوب باش نزيدوا عليها الخليط الاخر ديال الخضره. المهم تشوفوا درت الملحه مزال. المهم كيبقى داكشي ستاندار، يعني اللي بغى يزيد شي حاجه اخرى، شي ذوق اخر، زعما شي مذاق اخر ديال شي عطريه اخرى يزيدها. هنا زدت المعدنوس. صافي دابا غادي نزيد لادين، كان باقي كونجلي، هو ديجا معطر، انا ديجا واخداه معطر، فيه الثومه والحامض، الربيع، البزار، السكينجي.
الزنجبير لا موطارد بيان سور، حيت كناخدو من اسواق السلام كيكونوا معطرينو دايرين فيه واحد العطريه عرفتي كتجي رائعه خصوصا الا شويتو. اي فوالا دابا نتوما كتشوفوا على الخلطه ديال الفلفليت انا زدت الخضار، ما تخافوش راني نكتب لكم لي ديتاي هذا كما كتشوفوا. و غادي نخرج على السوجي. كنتمنى الى عجبكم الفيديو تخليو لي دي كومونتير بيان سور، واللي ما مابونيش عندي في القناه غير دو باساج بانت لي لا فيديو ديالي ودخلت كيتفرج فيها، كنقول لك مرحبا بك في القناه ديالي، ما كرهتش دير لي ابوني سبسكرايب وتلايكي لا فيديو وتبارطاجيها مع لا فامي ولي زامي ديالك اللي كيهمهم الامر باش نوصلوا في اقرب وقت ل10 ونحتفلوا اونصامبل. يلا بغيتكم كاملين الناس اللي ما مابونيينش يتابوناو عندي، وباش نكون ان شاء الله عند الحسن ديال الظن ديالكم وتشجعوني بيان سور باش نعطيكم المزيد ان شاء الله. كما كتشوفوا دابا راني دزت دويمه ديال البنه، ماشي ديال البنه، دويمه ديال الثومه. ديجا كنت انا حاكه الثومه دايره مخلطه الثومه مع البصله، فشفتوني كنقطع فيها داك الخلط العجيب راني مدايره الثومه تما معاهم. ودابا غادي نزيد ضامه الدجاج، بالحق ما غنديرهاش كامله حيت كبيره على ديك الخلطه، غادي ندير غير النص ديالها صافي. او ميم طون العدان ديالي كنتسنى فيه يطيب تيتطلق مزيان، وعاد نزيدو على الخضره ديالنا مع لا فيرميسيل. فوالا كما تشوفوا درت غير نص. وهنايا عندنا الشعريه الصينيه، كيبقى لكم الاختيار هنا بيان سور، كاينه هاد الشعريه هادي وكاينه الشعريه ديال الروز. المهم جوج من الشعريه الصينيه، غير هي وحده مصايبه بالروز وحده مصايبه بهادي ما عرفتش. المهم انا اللي متواجده عندي هي هادي اللي استعملت، حيت ما يمكنش حنا نخرجوا على وديت باش نشري انا شعريه ديال الروز. راكم عارفين خاصنا نحترموا ما امكن ونخرجوا الا للضروره. المهم داكشي اللي عندنا في الدار ندير بانيو به، وحتى يخرج واحد يتسالى داكشي ويخرج واحد يتقدى عاوتاني كلشي مره واحده. فوالا دونك كما كتشوفوا هاي الخضره ديالي بدات كطيح صافي. دابا غادي ندوز نوريكم كيفاش غادي نخلط كلشي. Up in paradise up above, if you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom, hello, me again. Oh, life could be a dream. If I could take you up in paradise up above, if you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom, hello, me again. Oh, shaboom, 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 shaboom. Ship
فيه ديما اجور كنلوح فيه شيوات بارفو لي ما كنلوحهمش سور يوتيوب زعما الشيوات ديال tous les jours. يدخل عندي تابونا، يدير لي سبسكرايب بيان سور. راه سميتو ساره ميك اب ليكسوري كما كتشوفوا على الشاشه. انا كنوريكم منه دي فوتو. المهم اللي انتريسي يدخل عندي لاباج ديالي، راني ديما تما كنلوح دي ستوري. اللي بغى شي سؤال يسولني تما بريفي كنجاوب على كاع لي ميساج ديالكم. وكنتمنى تبقاو معايا حتى لافان ديال الفيديو حتى نساليو البريوات ديالنا. يلا ما تمشيو فيه. المهم البنات من بعد ما صايبنا لافاس دابا غادي نجيو نصايبوا البريوات اونصومبل. غادي نجرب معكم هاد الورقه هذه اول مره غادي نجربها، غادي نكتشفوها اونصومبل ونرد عليكم الخبر واش زوينه ولا ما زويناش. مع راكم عارفين مع كاين هاد الوباء ما قدرتش ناخذها من جوطيه، ما تعرفش كيفاش دايره هذيك الورقه ديال الجوطيه. وغادي خاصنا واحد بحال هكا فيه الفورس والما باش نلصقوا البريوات ديالنا، ودي ساشي بحال هكا بلاستيكي باش نديرو فيهم البريوات حتى ديك الورقه جو بونس كتنشف دغيا باش نخبيوهم هنا دغيا ونديروهم في الفريكو. فوالا دونك خليكم معايا نبداو على بركه الله.